على كل حال راح يرجعون على شيء ابو منصور. تعال تعال. يا رجال لعب لعب. انا رجال لعب قررت لعب. دقيقة. السبت الاحد الاثنين. يا اخي طافي طافي دقيقة. دقيقة بس اخر لعبه وندخل خلاص. ندخل انا بعد اختمي اختمي دقيقة دقيقة. انا بعد ابي اغراض. بروح اجيب لكم بطاطس وسكت. كيف؟ تبون بطاطس وسكت؟ تبون؟ ها؟ دقيقة تعال تعال تعال. بروح اجيب لكم بطاطس وسكت. وش قربي فيها؟ ها؟ وش قربي فيها؟ انا رايح. منحاش منحاش. ما بروح اجيب بطاطس وسكت. يا بي ما انت في بيتكم تروح تجيب والله ما هو هنا. ايه اسمع، اللي صامل صدق يرفع ايده. شرب السعد. شرب السعد. ما في قدامي يا اخوي. ما برفع ايدي، انا رافع راسي قبل ارفع ايدي. واللي بيرجع في كلامه. ها؟ ما هو برجال. لا لا انت لا تقول ما ادري وش. لا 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 اللي بيرجع في كلامه ها؟ عقب الفنجان. عقب الفنجان ولا بقول له تسمى الرجال لا. سواد وجه. اي والله بيجيكم، يلا افرحوا. يلا قدامي هنا. وانا معكم. ابوي بنطمر الجدار. ابشر بسعدك. سويها ولا لا؟ شرط. اقسم بالله يا ناصر. انا اقول اقسم بالله اني صامد وانت في ذمتك. ورب الكعبة اني مع المجموعة. افرحوا. اصبر. عيال دقيقة. خمسين خطه. احنا كعينا السالفة وعلى الهواء وعلى يعني الموضوع طلع من ايدينا. هذه غلطتنا. اذا رجعنا اسمع الحق الدقائق. باقي معنا ساعة. بيكلم الادارة. ما في كلام ادارة، انا بطلع منه، خلي ادارة. اصبر اصبر. ادارة تسوي نايمين ذا الحين. احنا مجموعة واحدة. واداره فوق روسنا يا ابو. كلنا مجموعة واحدة، الله لا يعود المجموعة، ليتني مع المجموعة الاولى الهادية الطيبة اللي ما فيها الا كل بركة. مو ولد. ها اسمع. ها تبغون ايش يا عيال؟ مشينا. البقاء قبل بعيدة. الجوع كافر. حبل الحين ناصر. توكلنا على الله. جت في روسنا كلنا. اي نظام استبداد ما في ولا فقره. هقره. والله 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 بفضح بكم والله. واللي يرجع يا ناصر اقول سود الله وجه البعيد.